السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا اليوم أحببت أن أقدم لكم فائدة لغوية قصيرة جدا. هذه الفائدة اللغوية تخص أفعال الزيادة والنقصان والكبر والصغر وما إلى هنالك. الأفعال اللازمة والمتعدية لأفعال الكبر والصغر والزيادة والنقصان مثل كبر، صغر، زاد، نقص وغير ذلك. هذه الأفعال قد تأتي لازمة وقد تأتي متعدية. الفعل المتعدي كما نعرف أنه يتحول إلى وزن أفعل. أفعال الزيادة والنقصان والتكثير والتقليل لا تأتي على وزن أفعل إذا كانت متعدية. يعني مثلا الفعل المتعدي من الفعل اللازم من زاد الشيء زيادة. زاد بنفسه فعل لازم يكون زاد، والفعل المتعدي من زاد هو أيضا زاد ليس فيه تغيير. تقول زادك الله من فضله، هنا فعل متعد زادك، لكن هذه الزادة غير تلك الزادة، هي نفسها لكن الفعل يبقى زاده زيادة وزاد زيادة، زاد بنفسه وزاده غيره زيادة. وكذلك الزاد هذا لا يتم الخطأ فيه، مثل كبر، صغر. كبر الشيء بنفسه كبر، وكبرني أو يكبرني مثلا ب15 عاما، نقول يكبرني وليس يكبرني. وكذلك الفعل نقص مثل زاد، تقول نقص الشيء نقصانا، ونقص الشيء إنقاصا، نقصه حقه، يعني تقول نقصه ماله، نقصه قدره. الفعل اللازم والمتعدي هو نقص. أنقص هو من الأخطاء الشائعة كثيرا، وأعتقد دخل في المعاجم المتأخرة أنقص، وإنما هو نقص. والله تعالى يقول في القرآن الكريم أولم يروا أننا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها، ولم يقل نأتي الأرض ننقصها، وإنما قال ننقصها. هو نقص ينقص، أي هي نفس المعنى المفهوم لأنقص. نقص ينقص نفس المعنى المفهوم لأنقص ينقص. فنقص ينقص هو لازم وهو متعد في نفس الوقت، ومثله زاد، مثله كبر، مثله صغر بنفسه، أو صغره يصغره وليس يصغره. نقصه ينقصه. ومنه الناقص الذي نقص رواتب الجند، هو يزيد الناقص الخليفة الأموي الذي أتى بعد عمر بن عبد العزيز، يزيد بن عبد الملك، فهو كان يزيد الناقص الذي نقص رواتب الجند. نقص نقصانا، ونقص نقصا، ونقص إنقاصا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.